انا كنت اكره الشيعة الصراحه، غير من رحت ويا اصدقائي للامام دخلت، انا كان براسي، دخلون براسي انه يقولون خان الامين بصلاتهم، انه يصلون باتجاه القبر، انه كل حكيهم على السب ولعن. شفت غير شيء، شفت قران، شفت اجواء ايمانيه. العطر اللي دخلت ما شايفه ولا شامه. يعني هذول الناس طول عمرهم بس يكذبون علينا، بس يدلسون علينا، بس كذا. انا مو ذاك المتدين دا اقول لك، بس من خلال ما التقي باهلي وقرايبي ونقعد بفواتح، بمجالس، كذا من حكي، يصير بداخلك فد حقد تجاه الشيعي. تشوف الشيعي كانما انسان، يعني مو انسان، مو بشر، فبدك بس تاكله. وهاي طبعا هاي الطريقة طريقه يهوديه. دا اشوف اشياء، يعني بينما يقول على الامام علي خرج الايمان كله، ده يقول ايمان كله، زين، مقابل الكفر كله. زين، لولا سيف علي ما كان هذا الاسلام وصلنا، لو ما تضحية الحسين ما كان هسه احنا عندنا دين، عندنا قران. لا حول ولا قوة الا بالله. انا ناس دخلت يعني. الله يرحم هذه العبرات، وان شاء الله الله يكتب لك انه تركب سفينة النجاة، سفينة محمد وال محمد. اني حجي وعد ان شاء الله، وعدت اصدقائي وعدوني ان شاء الله بالاربعينيه اروح وياهم مشي، وهناك ان شاء الله انطق الشهادة وراها اجي ان شاء الله. يا انطقها عندنا، وين رايح بالاربعين؟ انطقها عندنا هنا. بالاربعينيه وعدتهم انا. داخلي فد نذر، صار مثل نذر ان شاء الله.